انا بصراحة يا كريم، انا بعد اللي حصل فيا ده انا عمري ما هفكر اخطب ولا ارتبط تاني في حياتي. كل مرة بتقول كده وترجع تخطب لي تاني وتتخزوق وتقول مش هعمل كده تاني وترجع تخطب. لا لا خلاص، انا المرة دي من التجربة الاخيرة دي انا اتعلمت منها وعمري ما هعمل كده تاني. يا ريت بس تكون اتعلمت من تجربتك الاخيرة، تكون فهمت غلطك. يعني خلاص اكيد مش هتخطب تاني؟ لا طبعا انا مش هخطب تاني خلاص. اما نشوف. بازي بقى صراحة كده بابا. ايه يا ولد عايز ايه؟ انا عايز اخطب. تخطب؟ مش انت كنت لسه من كام يوم قايل ان انت خلاص طبت وحرمت ومش هتخطب تاني؟ انت بتشتغلنا ولا تعمل ايه؟ تخطب؟ تلات دقايق لو ما مشيتش من قدامي هتاكل علقه تحلف بيها مدى الحياه. امشي يلا من هنا يلا امشي. انا مش عايز حاجه، مش عايز حاجه. وانت كمان واقف قدامي ليه؟ امشي يلا انت كمان. ايه بتزعل انا كمان ليه؟ انا مالي انا؟ انا اللي كنت عايز اخطب. امشي. حاضر يا بابا. حاضر. باظي بقى باظي.